ما تجيش تدخل روحك في امور en plus. سما دوكا تقلبت لا لا، الآية، انا لازم شوفي، هو اللي انا ما راني يختار. لي Elle a raison, من oui. mais اسمع، رانا لازم نهضروا. هو اللي درك لا لا، ما يختار. كاش كون ما كاش اللي مليح ولا اللي ماشي مليح، ما كاش هذه للزوج. كاين اللي مليح وكاين mais اللي رانا ماشي ما مليح. لا لا، هادشي كاين انا اللي مليح وكاين اللي ماشي هقول لك، مليح. هقول لك. اسمح لي، نضال نضال. هو نضال. بس مشايخ أكلمك. دين انا تابعت، اسمح لي محمد، تفضل. مشايخ دين كبار بدون ما نسمي الاسماوات، تابعتهم في قنوات تلفزيونية كبيره، وكانت تحاورهم مذيعه كما يقولوا متبرجه، لكن كان عنده غض البصر في حاجة في الدين. إحنا يا راجل، انا نتحدث على طفل 10 سنين. لا يزعجك انت، ما لا يزعجك. يا يزعجك هذا نضال، الشيء. رانا نتحدثوا على طفله 10 سنين. صح، انا في نحمل عمرها يا ربي يا انا اعتقد انه معليش، بصح ماشي هذا جايبها مقصود. جايبتها ولا باباها جايبها البرنامج، معليش. البرنامج الجامع هذاك. معليش، ما هذاك قلناش جامع. جامع ولا شغل جامع اللي جابها تلبس باباها هكذاك. ولا يا جماعه، استنوا بس، انتوا متحمسين على على رضا. رضا. ثانية واحده، اسمعني، اسمحي لي يا رضا. تربيها في، خليني نكمل جملتي. لا، لا، بس مربية، علاش ما ما- il faut pas dire تفهمونا، مثلاً شوفوا، ما مش تغلطونيش لا، لا. قدام الراي العام. لا، لا. وهذا رايي وانا حره نعم. فيه. بنتي جايبتها البرنامج وفي مجتمع جزائري، لبسها كما يليق بالمجتمع الجزائري، لا خاطر la base والساس، يقول لك علم النفس، الساس في تربيه الطفل من 5 سنوات، كي يفوتوا ال5 سنوات تقدر تكون مرتاحة على ولادك. ما نربيش بنتي تلبس درك هكذا، كي تكون في عمرها 18 سنة مش هيقدر وتقول لي يتحكم نخرج ونلبس واش نحب، لا، لا. نقول لها ولي لهنا نحكمك. لا، لا، انا استنى بس، هذا. استنى.